ولادي من حدي باقا حيه قبل ما يغدروني. بغيت نشوفهم كيعذبوه كيما عذبوا لي راجلي. واش غندير بحبسو انا؟ واش غتديو توكلوا وتشربوا الخبز؟ ما عندي ما ندير بحبسو. بغيتكم تقطعوا له ديك اليد اللي قطعت لي يد راجلي، وبغيتكم طيروا للشقفه ديال راسو كيما طيروا للشقفه ديال راسي. ما لقيت عليه الصبر. يقطعوا يديه، قطعوا ليه يديه وصفوا عليه هنا في سوق الاربعاء الغرب باستعمال الاسلحة البيضاء والكلاب الشرسة. غتحكي لنا التفاصيل من الاول، شنو سبب هذا الخلاف، علاش دازوا، علاش هجموا عليهم؟ غادي نسمعوا كل شيء من عندها. واخا اختي، عافاك حاولي تعاودي لنا من الاول شنو وقع. اختي، عاودي لنا من الاول شنو وقع. هاد السيد اللي قتل راجلي هو وخوه كان في الحبس، قطع يد واحد ودخل الحبس. ملي دخل الحبس حكموا عليه ب8 سنين، دفعوا عليه الفلوس، قاتلوا 5 سنين. ملي بقات له 5 سنين كان راجلي خدا اختو، ما كتابش وطلقت. هي تزوجت، هو تزوج بيا. هي تزوجت في طنجة، هو خداني انا، ولد معايا وليدات توام، ولد ثلاثة الوليدات، خلى لي وليداتي توام ثلاثة. خرج خوها من الحبس، قبل ما يخرج باهم وجدوا الكلاب، شدوا الكلاب علفوهم ووجدوهم ووجدوا له الصيكان السيوفه. انا كنت ساكنة في هذا الجامع هذا، كنت كاريه في هذا الجامع اللي مات فيه راجلي، كنت كاريه فيه. ها دارهم، ها الجامع كنت كاريه فيه، بيناتنا 3 متر في الجامع باش ندخل للدار، ما بين الدار والجامع باش فين كانت كاريه 3 متر. واخا، شنو السبب؟ واش كان غير طلاق هو؟ سباب لا سباب سيدي، مو كانت محرشه علينا هاد حمزة، قالت لنا راه مني غيخرج حمزة غيقتلوه هو ودريس، غيقتلوهم ولادي بجوج غيقتلوهم. انا يا خويت بحالي من هنا ومشيت بحالي لود بن سبع. نهار اللي خرج جلس بشي سيمانه. مني خرج بشي سيمانه مشيت بحالي ولاد بن سبع، حبست بنتي من المدرسة وطلعت بحالي ولاد بن سبع. خويت البلاصة اللي فيها هو، هما ساكنين في هاد الزنقة اللي فيها حنايا. خايفة منهم؟ خايفة منهم. هما دابا حاليا ساكنين في هاد الزنقة. دابا باش قبل ما يموت راجلي بسيمانه مشات حلفت على راجلي ودرنا بها شكاية. قالت له راجلي راه موجد، ولدي حمزة راه موجد لك ال sac ديال الجناوي باش يقتلك. جات عنده ال rond-point في كيحط الموطور، هو عنده موطور كيخدم به، كيجي من حي السلام لكليطو، من كليطو لقشله، كيجي كيوقف في ال rond-point كيدي الناس القشله، عاود ملي كيجي من القشله كيجي ال rond-point بالناس كيوقف. جات لعنده ال rond-point وقالت له هاد اللي يدي فوق الموطور غتقطع لك هي وراسك، حمزة راه وجد لك جناوه هاد السيمانة بني القياطن. رجع عادي عادل للدار بالموطور، قالت له مالك جيتي يا عادل؟ عادل هو راجل؟ هو راجلي اللي مات المرحوم. قال لي نجوى انا غنغيرها. قلت له علاش؟ قال لي راه حلفت عليا نسيبه. قلت له شنو قالت لك؟ قال لي راه قالت لي غتقطع لي يدي. راسي وبغيت نغيرها، الله يبعد بلاها على بلايا. قلت له هذيك هضره ودايزه. في العشية راجلي جا الكليطو لهنايا، ساق الخبار، لقى بلا ولدو جا لهاد الدار هادي كيتهدد علينا ولدو حمزة. هادو هما وليداتي التوام اللي خلا ليا. جا لهاد الدار ودخل لهم وحل الجرده ودخل الدار وبقى كيضرب بالسيوفه في الدار. قبل من سيمانه مو مشات عند راجلي في الصباح باش كان غيخدم، ما خدمش وجا بحال ولاد بن سبع. قال لي الله يبعد بلاها على بلايا. ولات حرشت ولدها وجا للدار بالسيوفه وكيخبط، ودرنا لهم فيديو حنا في السطح، كلشي هارب في السطح داير فيديو. غدا في الصباح طلع النهار، عدوستي دارت شكاية ودخلت بها عند وكيل العام، ولات خرجت بديك الشكاية. ملي ساقوا لنا الخبر مشينا للمحكمة، عدوستي ما قدرتش دير الشكاية للبوليس. الشكاية عندنا وريناها البارح البوليس وصوروها وداوها. لقاو داك النهار اللي تهدت فيه امو على عادل، درنا الله غدا الشكاية في الصباح، وجا هوايا لهنايا كيتكرفس عليهم بالجناوي، وتا واحد ما هبط، الباب مسدود بالسوارت، كلشي كيتفرج، تا واحد ما قدر يخرج، وهو هاد الجناوه مقرقب جا بوحدو. منين دابا جاو يقتلوا لي راجلي، جابوا ثلاثة الكلاب وجابوا ال sac ديال الخضرة عامر بالجناوه. هذاك هو ال sac الخضرة اللي فيه جناوه، لقاو البوليس في الباب هنايا. راجلي عاد دابا هو الدم ديالو في الحيط. اللي جاو. واحد لقيتو انا ملي كنت جاية، لقيت واحد واقف هنايا، الحرامي الصغير اللي حاضي الدار. ديك الساعة راجلي ميت ولقيتو هو واقف هنايا. ملي جا شيخي يخرج يمشي للجامع في كاري راجلي، كنا حنا ساكنين في الجامع الفوق، وراجلي مات في بيت الله، قوة الحرارة هرب لبيت الله. شيخي عندو الحانوت في الجامع، عندو الحانوت في الجامع، بغى يمشي للجامع، واخا شاف الحرامي الصغير ديال خوهم اللي هارب حاليا، قال حاضي هنايا وكيهضر بالتليفون، قال لهم راه كلهم مجموعين، راه بداو كيفطروا، تعالوا. تلاقاو مع شيخي حدا باب الجامع، شيخي ما صحاب لهم جايين عندي، وشيخي شاف جناوه اللي مات بيهم راجلي. دخلوا جايين بالجناوه وبالكلاب، ثلاثة د الكلاب والساق الخضرة الحمر عامر بالجناوه وبالشواقر. جاو دخلوا لقاو الباب محلول، راجلي خارج في وجههم، ما عارف والو، خارج بالكاس ديال اتاي في وجههم. ملي كان خارج بالكاس ديال اتاي في وجههم، ديك الساعات سد الباب على امه، اليد اللي يسد بها الباب طيروها له، وطيروا له الشقفه ديال راسو بالمناجل وبالشاقور. من خرج هاد لوسي هذا اللي كامل مضروب، كان في غيبوبة عاد جابوه من الانعاش، خرج شد الكلبة وعبزها، بداو كيخبطوا فيه بالشاقور، بداو كيخبطوا فيه وهو معبز الكلبة. جوج هربوا ووحده بقات، هو ما مخليش الكلبة تعض خوه، وكاك الكلبة عضت لي راجلي، كلات لي راجلي، واخا الضرب لي فيه كلات لي راجلي، لقيتو كله في فخادو مغزوز. بقوة الحرارة راجلي من لقى باب محلول هرب للجامع ومات. بقى كيقول لهم جيبوا لي ايدي وراسي، كيقلب على الشقفه ديال راسو. ملي جيت انايا بغيت نتبعو للطبيب، كيسحب لي راجلي باقي حي، كنلاقي له راسو كيسحب لي باقي حي. تا قال لي الرئيس ما عندك ما تلاقي له، راجلك مات، راجلك مات. بغيت ندخل للدار، كيقول لي لقيت هنايا في هذا الباب هذا، لقيت واكل الكلبة بوحدها، الكلبة. لقيت ال commissaire واقف في الباب لابس بيجامه، ما صحابليش ال commissaire ولقيت عليه، كنقول له خذ لي حقي، كيسحب لي عشي بوليسي. وبغيت نهز جناوه وهزيتهم، كنلقى جناوه اللي مات بيهم راجلي هزيتهم بيديا، القباضي مرميين، حرارة الموت كلشي طاير له القباضي، الجناوي طاير لهم القباضي، وال sac باقي، ال sac ديال الخضرة فيه جناوي، ال sac الخضرة باقا فيه جناوي لقيتهم. شيخي مع الدورة اللي غادي يدور في الجامع، جاي بقاو عليه بحديدة للظهر وهو يهرب للجامع. مني صفاوه الجوج اللي كانوا هنايا خرجوا لقاو روسي باقي يلاه نزل من الموتور جاي ما لقاش لا يفطر، عنده موتور خدام فيه تروبيرطو، حطوا ليه في حدا القهوة، حنا مقابلين مع الزنقة الشارع، حطوا ما عرف راسو باش تبلا، بداو كيفلقوا فيه، راه باقي في غيبوبة. البارحة عيطوا لنا قالوا لنا مات، تناضت مرت جواد الرئيس ديالنا، عيطوا لنا وقالوا لنا باقي يلاه دخلوه الانعاش، كيعاودوا له عملية، العملية اللي كيعاودوا له على راسو لقاو باقي الطرف ديال الجنوي وخيطوا له فيه على راسو عملية. ملي داروا له السكانير لقاو الطرف ديال الجنوي في راسو باقي، وهما داروا له العملية وما شافوش الطير ديال الجنوي في راسو، عاودوا له العملية دابا وباقي في غيبوبة. هما بثلاثة كلاو الدق وراجلي مات، وجاي ود عمتهم خارج بكاس ديال الاتاي عيفطر، خرج برا يتكيف ما عرف براسو باش تبلا، تلقاو عندنا السبعتين ديالو طايرين هنايا، قطعوا له هاد السبعتين هادو خلاوهم له. ولد عمة راجل؟ ود عمة راجلي، ما عرف راسو باش تبلا، خارج هي هادي امو خارج. البارح الناس ملي كيسيقوا الدم في الجرده لقاو السبعتين طايرين، كيقولوا لهم ما عرفناش هاد السبعتين ديال من، هاد السبعتين اللي طايرين. قلنا لهم هاد السبعتين اللي طايرين راه ديال ود عمته. وراجلي طاكا على امو وعلى اختو، كلا الدق هوايا، كانوا باغيين يتكرفصوا على اختو وهما كيشوفوا، قالوا له غنغتصبوا لك اختك وانتوما كتشوفوا، وغنتكرفصوا عليها ملي غنساليو ونتكرفصوا عليها غنذبحوها بجوجنا وانتوما كتشوفوا. طلعت عدوزتي وبنتها للطواليت الفوق وهربت على يدها ورجلها وهاربه، على يدها ورجلها وهاربه، والعالم كيتفرج، حتى واحد ما قدر بالجناوه. هادشي كامل مشاو شهدوا في الكوميساريه، بقى هذا لوسي اللي حاضر. جات الصباح لقى الخزاين مبنيين، كيخدم في ال câblage في قنيطره، جا transport دخلو قال لهم ديالنا هاد الخزاين، قالوا له خوتك كلهم ماتوا، كانوا الجوج الاخرين في الانعاش، وعادي الراجل مات هنايا في باب الجامع، باب الجامع مات. ملي مشيت دخلت الفريكو نشوفو، لقيت عينيه محلول وفمو باقي محلول من الحرارة د الموت، ويدو محطوطة حداه. طيروا له هاد الشقفه هذه ديال راسو، طيروا له هاد القفيره، طيروها له بالمنجل، وحيدوا له هاد اليد هذه. هاد اليد هي اللي حيدوا له، اليد اللي حلفت فيها هي وقالت له يحيدوها لك، حيدوها له. وهما يا كيقتلوه وباه ومو كيتفرجوا فينا. وجيت انايا، الناس كيعزيوني وباه دايز بالعكاكز عليا، باه دايز كيتشفى فيا ودايز كيتفرج فيا. وحاليا باه ساكن في الزنقة هنايا، الزنقة اللي مات فيها راجلي ساكن فيها باه وامه. وقالوا لنا حنا اللي كنا باغيين حنا وصلنا له. والحرامي البرهوش اللي كان حاضي الدار وعساس عليها غادي جاي عليا بالبيكاله، وراه هارب في ولاد بن سبع وكيتحايل عليا انا وعلى ولادي. وقلتها للبوليس وقالوا لي ما عندو ما يدير لك. قلت لهم هاد الهضرة غنوصل عليها حتى لعند وكيل العام ديال القنيطره، ديال عاد ما عندك ما يدير لك، غنوصل عليها حتى لعند وكيل العام. غدا في القنيطره غنطلع عند وكيل العام، غدا غنطلع عند وكيل العام وغنقول له ياخذ لي حقي وكيل العام من القنيطره. غنهز ولادي وغنطلع عندو، حيت ما بغاوش يشدوا الراجل اللي باقي كيتحايلف عليا. الحرامي باقي كيتحايلف عليا، الحرامي باقي غادي جاي عليا، الحرامي باقي خارج. وامه وباه مضاو الجناوه قبل ما يخرج هاد السيد من الحبس. عنده 6 شهور دابا باش خرج من الحبس. هاد السيد دوز 5 سنين وعنده 6 شهور باش خرج من الحبس. ملي خرج هو من الحبس مشيت بحالي من الجامع، كنت كاريه في الجامع، هو هذا اللي قبالتي ب 3 متر دابا كنت ساكنة فيه. ومشيت بحالي لولاد بن سبع وحبست بنتي من المدرسه. ملي خرج ولده وحنا كنخافوا منه، وكيقول لي راجلي ما ديريش بالك، ما عندو ما يدير. واش هو يقتلنا حنا كلنا؟ واش هو يقتلنا حنا كلنا؟ وجات عندو هذه السيمانة وقالت له عادل وجد القياطن. مو اللي جات عندو الماطر قالت له وجد القياطن، قال له الله يبعد بلاك على بلايا، سيري بحالك. وقال لي نجوى ما تقوليش هاد الهضرة، المهم ما تقوليها حتى شي واحد، ما كنبغي نخزن عليك والو. راه مرت بو اسرية جات عندي وقالت لي نحيد لك يدك وراسك، رانا وجدت الحمزة وما ضاج جناوه. وكان كيمشي عند الصدور وكيصغب الجناوه، وكان كيمشي عند الصدور وكيصغب الشقافي اللي طير بهم راسي، راج راسي طيروا له بداك الشقافي بهذاك المنجل. راه هزوه البوليس ولقاو المنجل. والصباح قالوا لي ماشي هو هذاك المنجل، ما كنقولولوش حنا المنجل هذاك، كنقولوا له ما سيف ما منجل، ماشي الجنوي وماشي السيف وماشي المنجل. هذيك حنا كنقولوا لها الزباره. اللي طيرت له الشقفه ديال راسو هي الزباره، واللي طيرت له دراعه هي الزباره، هذاك ماشي المنجل. ومني جيت ندخل للدار كنقول لهم غنجمع الجناوه وغنتبعهم وغنقتلهم. قتلوا راجلي ومشاو لهيه وجلسوا، راه دارهم راها في الزنقه، دارهم ديالنا هاد الزنقة اللي ساكنة فيها كاينه دارهم. واش هادشي كيوصل لسيدنا ولا كتسجلوني وكتشوفوا لي هادشي؟ كلشي خصنا يوصل لسيدنا ويعرفهم. هما باقا جوج خارجين، باه ومو وهوايا. وبغيت سيدنا ياخذ لي حقي، وغدا نطلع عند وكيل العام القنيطره بولادي وغنقول لهم اللي قتل لي راجلي، جوج قتلوه لي باقا مشدودا، وجوج غيتبعوني براجلي باقا برا، باقا كيتهدوا عليا وانا وسط العزايه وكنحضي ولادي باقا صغار وتوام، خلاني التوام عندهم عامين وكنقابل على الولاد ودايره بالي مع ولادي. خلاني عادي حمقى وهبيله، المرحوم خلاني حمقى وهبيله، خلاني بلا عقل. والحرامي كيجي كيقلب عليا وكيفرقني من وسط العزايه، كيجي باغي يفرزني. ملي كان عساس باقي كيفرزني، وملي كنشوفو كنبقى نقلب على ولادي. ما خايفاش من الموت، انا باغا نتبع راجلي، غيقتلوني غيقتلوني. وغدا نطلع عند وكيل العام، حيت نتوما واخا كديروا لي هاد ال live ما كتوصلونيش هادشي لسيدنا. انا بغيت هادشي يوصل لسيدنا ويوصل لوكيل العام، باش وكيل العام يشدني، باش وكيل العام يشوف فين غيديرني انا وولادي، يديني عند وكيل العام انا وولادي ويشدني انا وولادي، ما يخلينيش هنايا انا يغدروني. باغا وكيل العام يشدني. وانا بغيت غنعرف من البارح وانتم كديروا لي هادشي، واش كيوصل لي لسيدنا ولا ما كيوصلنيش؟ وكيوصلني هادشي لسيدنا كورا جاو داوهم، علاش مخلينهم؟ والحرامي كيدور عليا وسط العزايه باغي يفرزني انا وولادي، باغي يهز لي شي واحد من ولادي ويفرزني. انا كندير هاد ال live باش يوصل لسيدنا، باش يوصل لي لسيدنا. وغدا نطلع عند وكيل العام وغنقول لهم كانوا كيديروا لي ال live، وبغيت سيدنا يوصلوا هاد الشيء ويعرفوا واحد باقي هنايا كيتهدد عليا وهارب في ولاد بن سبع، هارب عند عائلته لولاد بن سبع، راه هو في ولاد بن سبع كيدور عليا بالبيكالا وكيهرب لولاد بن سبع، كيدور عليا بالبيكالا. ومو باه. كيجيو يتشفاو فيا، وبواه داز عليا بعكاكزو داير راسو راه مضروب في رجلو وراه مهرس ولا شنو عالم بيه. قال لك تعرضوا له الناس وهرسوه، قال لهم راه انا سيمانه وانا مهرس، تعرضوا لي وهرسوني، باغي يدير السبه. واش اللي مهرس ها سعادة الرئيس؟ واش كينوض يخرج بالعكاكز؟ واللي مهرس كيجلس في الارض ما كينوضش. وقال لهم انا ما عارف والو، ما حاس بحتى حاجة، وما خليتش ولادي خرجوا قتلوه. وراجلي عيط لمرته الاولى وقلب على النمرة ديالها وعيط لها، قال لها شيماء خوتك جايين نقتلوني. قالت له رانا هدرت معاهم وما لقيت لك جهد، رانا عيطت لبا ولامي، وبا وامي قالوا لي ايه حنا اللي صيفطناه يقتلو. وما جاي يقطع التليفون ويجي للدار يقول امو جمعي راسك، تلقاوه مول الامانة دا امانته، ورا التليفون فيه كل شيء، راه التليفون الهضرة اللي هضر مع اختو وقالوا هالو هي اللي كاينه. قالت له راه عيطت موك وعيطت موك على ولادك يا عادل. ما جا هو يوصل من الدار تا جا لهنا، ما جا يوصل من الدار تا جا لهنا، يلقى مول الامانة دا امانته. وعيط لاختو وقال لها قول خوتك يبعدوا مني، وقالت له انا نعيط لامي ونقولها لها. مني عيطت لامها وباها قال لها انت بعيدة من هذا الشيء، تزوجتي الله يسهل عليك، حنا غنصفي والو. انا حمزة وجدت له جناوه، انا حمزة وجدت له جناوه وقلت له سير قتلو خليني نتفرج. راجلي عنده 36 عام، ثلاثة د الوليدات، راجلي عنده 36 عام، لقيتو عريس وشاب وكلهم طليب الدمايات، عريس وشاب. ما لقيت عليك الصبر يا عادل، ما لقيت جهد من ندوز لك. مشيت للكوميساريه باش نشوف الغداره، ما لقيت، كلشي مسدود وكلشي دايز بالسوارت. اكيد ان شاء الله كلهم غادي يسكتوا. بغيت حقي، ولا كنتو كديروا لي هاد ال live هي تشدوهم كلهم، ولا تجيو ديروا لي ال live من نكون ميته، ولا كنتو كديروا لي ال live هو يوصل هادشي لسيدنا، ماشي تنموت انا ولادي عاد تجي ديروا لي ال live. ليه من عاد ديروا ال live؟ وليه من عاد ديروا ال live؟ داو عادل داو، عاد باقي عاد ديروا لي ال live. هاد ال live لا كنتو كديروه ولا كنتو كتسجلوني صيفطوه الوكيل العام وسيدنا ويشوفني سيدنا. بغيت سيدنا يشوفني في هاد الحالة، راه خلاني مشتة كي اللقط، راه خلاني لا دار لا دوار، ما كنفكر فيه هو وكنفكر عا في الحليب وفي les couches، خلاني بالي عا مع الحليب و les couches. ولا كنتو باغي تسجلوني ولا كنتو باغي تصوروني وهي تاخذوا لي حقي، وكنطالب بحقي وبحق ولادي من حد باقا حيه قبل ما يغدروني. بغيت نشوفهم كيعذبوه كيما عذبوا لي راجلي. واش غندير بحبسو انا؟ واش غتديو توكلوا وتشربوا الخبز؟ ما عندي ما ندير بحبسو. بغيتكم تقطعوا له ديك اليد اللي قطعت لي يد راجلي، وبغيتكم طيروا للشقفه ديال راسو كيما طيروا للشقفه ديال راسي. ما لقيت عليه الصبر وما لقيت من ندوز له وخديت له حقي. داك كنتو عا كتصوروني وما كتصيفطوش لسيدنا، تقليدي عليكم وتقليد ولادي عليكم، راه ما كنسمح لكم لا دنيا لا اخره. كنتو عا كتصوروني وتخليوا لي هادشي عندكم. انا بغيت سيدنا يشوفني. اذا هي كلمات حارقه من هذه السيدة.